أهلا ومرحبا بكم في الدرس السابع من تعليم برنامج ال ArchiCAD من Vine Engineering Solutions. النهاردة في الدرس السابع هنشوف مع بعض ازاي هنعمل لوح ال Axes and Columns. أول حاجة احنا كنا وصلنا ان احنا خلصنا الفوتنج ال PC وال RC والسملات ال PC وال RC والكولومز بتاعتنا. عايزين دلوقتي نطلع الاكسس والكولمز، لوحة الاكسس والكولمز لاي اوت الخاص بالمشروع بتاعنا. هنفتح اللاير سيتنجز. المرة اللي فاتت كنا احنا زودنا لايرز للكولمز والبي سي فوتنج والار سي وللسملات. هنزود المرة دي لايرز للانوتيشن والدايمنشنز. هنزود لاير باسم STDOC، وهنا دي اللي بتفرق ما بين ان احنا بنحاول نفرق في اسامي اللايرز بتاعتنا ما بين الموديل وما بين الدوكيومنتيشن. وهنكتب ENN احنا كريفير للانوتيشن، وهنحط columns، وهنزود لاير تانية STDOC dimensions columns. زودنا ال two layers دول وهنقول اوكي. طبعا احنا مش عايزين في لوحة الاكسس والكولمز شكل يبقى ظاهر لنا الفوتنجز ولا السملات، فهنيجي بقى نزود هنا حاجة اسمها layer combination. هندوس new في layer combination وهنكتب axes and columns ونقول اوكي. في الاكسس والكولمز انا عايز دايما يبقى اللايرز بتاعت الفوتنج الار سي والبي سي والسملات مقفولة، فهقفل اللايرز دي الأربعة وهقول update هنا. كده هو دايما هيبقى فاهم ان اللايرز دي هتتقفل في الاكسس and columns. اوكي، اهو هنلاحظ ان بقى مكتوب في الكويك options axes and columns، واللايرز اتقفلت على طول بتاعة الفوتنجز والسملات. هنزود لاير combination تاني باسم مثلا floor plans، وهفتح فيهم الفور لايرز دول واقول update اوكي. هنلاقي ان هنا بقى في عندي floor plans ظهر فيها اللايرز. لو انا جيت اخترت axes and columns هلاقيه قفل لي اللايرز المفروض تتقفل. لو رجعت تاني لفلور بلانز فتحها، رجعت للاكسس and columns هلاقيه قفل. وبالتالي دي الطريقة اللي احنا بنقدر نحدد بيها شكل اللوح. يعني انا ممكن احدد لنفسي كذا لاير كومباينيشن، مجرد ان انا اقلب ما بينهم يبقى عندي اللوح بتاعتي جاهزة. لان انا ممكن احط اي لاير كومباينيشن، يعني ممكن ازود اللايرز بتاعت الدايمنشنز انها تفتح في كومباينيشن معين او تقفل فيه. اوكي، احنا دلوقتي عايزين نزود dimensions للcolumns عشان نطلع لوحة axes and columns. فهنيجي ندوس على document. عندي اول tool هي dimension tool. هختار هنا vertical and horizontal، وهختار اللاير بتاعتي اللي هي STDOC dimension columns، وهبتدي احط الدايمنشنز الخاصة بيا اهو كده زي ما احنا شايفين. طبعا بنقدر ان احنا نحدد، طبعا بنحتاج ان احنا نحط التوتال دايمنشن ونبين ان العمود ده في
intersection بتاع الاكسس بان احنا بنحط المسافة ما بين وش العمود والاكس، وبنكرر الكلام ده. طبعا عايز احطهم كلهم على خط واحد، فبالتالي بريفير للبوينت بعد ما انا بدوس على التو بوينت، اول بوينت واخر بوينت اللي انا عايز احط ما بينهم الدايمنشن، وادوس دبل كليك هلاقي ظهرت لي علامة الهامر. هروح لغاية الدايمنشن الجنبي عشان يبقى كله على نفس اللاين زي ما احنا شايفين كده. وبحط الدايمنشنز الخاصة بالأعمدة بتاعتي لعملية الدوكيومنتيشن الخاصة بالأكسس and columns. احنا دلوقتي كل الدايمنشنز اتحطت للأعمدة، عايزين نحط الاي دي الخاصة بالأعمدة. هنا الاركيكاد ما بنحتاجش ان احنا نكتب اي اي ديات، لان اوريدي احنا حاطين الاليمنت اي دي للأعمدة دي. فمجرد ان احنا بنسلكت الكولومز في التول بوكس ونقول كنترول A، ونيجي نفتح السيتنجز بتاعة العمود. عندنا حاجة اسمها listing and labeling. هنعمل right check على label column ونقول OK. هنلاحظ ان اتحط لنا زي علامة labels أسهم على كل الكولومز، بس مفيش حاجة اتكتبت. هنيجي على tool جوه more سوري أنا آسف، جوه document في عندنا label tool، هندوس عليها وندوس كنترول A، هنلاقيه علم على كل الأسهم اللي اتحطت بالنسبة للcolumns. أول حاجة هنغير اللاير بتاعتها، هنخليها STDOC annotation columns، وهنفتح السيتنجز الخاصة بالليبلز دي. عندنا هنا في التكست بوكس ده ممكن نغير من تكست لاي دي. اول لما نختار الاي دي ده معناه ان هو هيكتب الاي دي بتاع كل عمود جنبه. طبعا هنا احنا ممكن نختار لو احنا عايزين، لو قلنا اوكي اول حاجة هنلاقي ان اتكتب الاي دي بتاع كل عمود اهو CC01 CC02 CC03. طبعا لو فتحنا settings تاني ممكن يبقى احنا في البرزنتيشن بتاعتنا مش عايزين شكل الارو بالمنظر ده، ممكن نغير شكل الارو، ممكن نغير شكل الهيد بتاعة الارو، ممكن نقول hide arrow head خالص لان احنا مش عايزين الهايد مش عايزين الارو هيد. وبيقول انت عايز تعمل لها هايد من اول سكيل كام، ممكن اقول من اول سكيل 1 ل50 مثلا او 1 ل100 زي ما انا عايز، ان انا ممكن ابقى مش عايز الارو اصلا كبوينتر. اغير الحجم بتاع التكست لو انا عايز، ممكن اخليه بدل ممكن ابقى حاسس ان هو كبير شويه فاقول خليه 2 مثلا. اغير الفون، ممكن كمان اغير السبيسنج فاكتور بتاع التكست، ممكن اغير الكالر بتاع التكست في او ممكن لو انا عايز اخلي طبعا اللاين لاين تايب مختلف. زي ما احنا شايفين احنا كده كتبنا كل الايديهات بتاعة الاعمدة وان شوت. طبعا كمان ممكن اعلم على كل الليبلز بتاعتي واخلي ليها فريم كده. لو انا عايزها في فريم ممكن اخليها مايلة بزاوية من التكست ليبل. عندي هنا في حاجة اسمها انجل،
ممكن احط مثلا 45 واقول اوكي، فهلاقي ان كلهم مالوا بزاوية. طبعا كل الحاجات دي بتبقى راجعة على حسب شكل البرزنتيشن المطلوب في اللوحة بتاعتي. كده نبقى احنا قدرنا نطلع لوحة axis و columns. طبعا لو احنا عايزين ننسب اي عمود، طبعا احنا هنا ما عندناش أعمدة محتاجة انها تتنسب لأجساد، لكن احنا بقى عندنا لوحة axis و columns. ممكن اخلي طبعا ان في اللاير combination بتاع الاكسس والكولمز ان اي combination تاني ما يظهرليش لا الاي دي ولا الدايمنشنز دي. يعني مثلا لو انا رحت دلوقتي للفلور بلان، هلاقي ان ظاهر لي الدايمنشنز والاي دي بتاع الكولمز. فمحتاج ان انا افتح اللاير settings واجي في ال two layers الخاصين بال STDOC annotation columns و dimensions اللي اتعملوا للوح بتاعة الأكسس والcolumns، إن أنا هلغي الشو، هعمل لهم hide، وهقول الفلور بلان update في layer combination وأقول OK. هلاقي إن هم اختفوا، ولما أجي أختار الأكسس والcolumns هلاحظ إن ظهروا لي أهو اللي combination بتاعي. لكن لما أرجع للفلور بلانز أنا عندي منظر مختلف تماما. ودي نفس الطريقة اللي احنا هنستخدمها عشان نطلع لوح الفوتنج لاي اوت بتاع الار سي والبي سي، لان اكيد طبعا بيبقى محتاجين ان احنا نوضح عليهم الدايمنشنز الخاصة بالار سي فوتنج والبي سي. مش محتاج مثلا الدايمنشنز ولا الاي ديهات بتاع الكولمز، لكن محتاج اي ديهات للفوتنج والدايمنشنز بتاعتها. فهنعمل layer combination تاني باسم مثلا RC footing و PC footing، وده اللي هنشوفه في الدروس اللي جاية في البراكتس بتاعنا إن شاء الله. ما تنسوش كل استفساراتكم وأسئلتكم مستنينها على الإيميلز بتاعتنا، وإن شاء الله نشوفكم في الدرس الجاي من Bind Engineering Solutions.